السلام عليكم الدراري. صراحة الدراري اللي في اوروبا غيلاحظوها بزاف، وما كاينش كلاكسون، وقسما بالله كلاكسون ما كتسمعوش. وتخيل معايا والله ما تسمع كلاكسون. ها انت كل واحد كيدير القانون ديالو ويزيد، كاينش ديك اللعيبة طوط ستروطوط ولا البلباله وراسك كيتفرع والو. ها انت والله تتبقى غادي، واخا نبقى غادي معاك 10 دقائق والله ما تسمع كلاكسون. كل واحد كيدير القانون ديالو بشويه، وتقدر تدخل في شي trajet في plein والله ما تسمع، قسما بالله كلاكسون ما تسمعوش. والله شرا بحال محيدين لهم كلاكسون، والله ما تسمعوا، قسما بالله ما تسمع كلاكسون والو. الا مثلا بالليل كطيح الظلمة غير بالضوء، ما كاينش ديك اللعيبة طا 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 تا مالك ولا تا بشويه. ومثلا الدراري كيوقع شي سوء تفاهم مع شي واحد والله ما تسمع شي كلمه، كيقول لك بحال واحد يعتذر لواحد وصافي الله يعاون. قسما بالله تا كنبقى كنشوف انايا، والله تا كنبقى كنشوف بالله ناس غاديين بشوية محترمين القانون ديالهم، وكتدخل trajet. دابا ندخل واحد trajet plein والله ما تسمع كلاكسون. كان مثلا الدراري كاين بعض المرات كتسمع مثلا انت واقف هنايا كتسمع كلاكسون طوط. دابا بنادم باش تعرف بنادم اصاحبي طوط، راه ما هذاك كلاكسون ما غيدير والو، راه والله ما غينفعك بشي حاجة. داك ال trajet فيه plein والله ما ينفع كلاكسون بشي حاجة. ها انت كل واحد غادي بشوية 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 صافي. هذاك طوط طوط علاش زعما غيتحل لك الطريق؟ راه والو، راه توصل دارك. والله حتى كنبقى كنشوف انا بالله. تحيكم كاملين الخوت، الله يسهل لاي واحد.